التوست الأسمر أو التوست الصحي بدقيق القمح الكامل. طري جدا معانا وحاجة صحية، وأنا بعملها لعيالي للمدارس الحقيقة. تفرد عليه بقى جبنة نستو مربى، حاجة جميلة جدا وصحية وطري جدا ومعمول في البيت بمقادير سهلة جدا بينا. علشان نقول المقادير بتاعتنا مع بعض، أنا معايا دقيق القمح الكامل، حطيت 805 جرام. انا المقادير هسيبها لحضراتكم بالجرام وبالكوبايه تحت الفيديو. وحطيت 12 جرام من الخميره، يبقى اذا انا حطيت 805 جرام من دقيق القمح الكامل و12 جرام من الخميره و85 جرام من عسل النحل. عسل النحل، ما حطيتش سكر. وكمان حطيت 68 جرام من الزبده الحيواني، مش زبده نباتي. وحطيت 400 جرام من الميه، ميه دافيه. وعجنت الكلام ده كله في العجان او بتعجنيه على ايدك، والعجينه كلها بتتلم. طبعا انا بحب اعجن اي معجنات، بتبقى جميله جدا، بتفرق العجينه بتاعتها لما بتستوي، بتبقى ناعمه وكمان طريه جدا. تمام كده. ما عندكيش عجان، بعد ما تعجني شويه بايدك هتفضلي تعملي كده فيها بايدك علشان تنعم معاكي العجينه. بعد كده بقى انا هسيبها تخمر. اخدت معايا ساعة الا ربع، احنا الجو سقع شوية بسيطة، اخدت معايا حوالي نص ساعة لساعة الا ربع يعني. وبعد ما خمرت معانا ده بقى شكلها، شايفين كمان من تحت حاجة جميلة جدا. بعد كده بقى بشيل العجينة معايا وبقطعها. انا بحب الحركة دي دايما بقطع العجينة زي ما حضراتكم شايفين كده. انا معايا قالب التوست، انا هقطعها ل4 قطع، ووزنت ال4 قطع، كل قطعة كانت عاملة 300 جرام او 305 جرام. انا وزنتهم لاني كنت بعمل كل اسبوع علشان المدارس، مرة يبقى معايا 305 ومرة يبقى معايا 300. بفردها كده زي ما حضراتكم شايفين، وبفردها كده على الناحيتين وبالراحة علشان الهواء ما يخرجش منها. انا قلت لحضراتكم انا قطعتها وسبتها كمان ارتاحت بالظبط تلت ساعة. وبعد التلت ساعة ابتديت ان انا افردها واشكلها زي ما حضراتكم شايفين كده بالظبط. يعني انا قطعتها وغطيتها بكيس وبفوطة وسبتها تلت ساعة لحد لما ارتاحت معايا. وبعد كده فردتها زي ما حضراتكم شايفين، وبعملها بالشكل ده، وبضغط وبظبط من الجوانب وبقفلها من فوق علشان ما تفكش معايا. انا معايا قالب، انا عملت كل الثلاثة الباقيين بالشكل ده. ومعايا هنا القالب بتاعي ده انا دهناه بالزبده، طوله 10 سنتي من جوه ومن بره 10 سنتي. الارتفاع بتاعه 10 سنتي والطول بتاعه 30 سنتي، يعني 10 في 30. القالب الانجليش كيك او القالب بتاع التوست ده، القالب بتاعي بيطلع معايا بالظبط، القالب ده بيطلع معايا بالظبط نفس التوست اللي بجيبه من بره. انا غطيت كده ببلاستيك ستريتش وهغطيها بفوطه، واول ما ترتفع عليه 3/4، ايوه بالشكل ده كده، هغطيها بقى بالغطا بتاعها لحد لما ترفع معايا خالص. يعني مش هفتح الغطا اول ما باجي افتح الغطا عليها بلاقيها ارتفعت جدا للاخر، فما بفتحش الغطا طبعا عشان ما تبصش مني. بكون بقى بسيبها بقى تخمر معايا، وهشغل فرن على درجة حرارة 180 يسخن معايا. وبعد كده حطيته على كام؟ على 200. المعجنات بتحب درجة الحرارة العالية، سبته على درجة حرارة 200. اخد معايا 45 دقيقة، وبخرجه على طول اول ما بيخرج من الفرن وهو سخن. وبعد كده هغطيه بفوطه واسيبه لما يبرد خالص بعد ساعتين 3 4 ساعات. وبعد كده بقطعه سخن معايا، معلش انا بعتذر لحضراتكم. ده كده شكله بالظبط زي بتاع بره، وحاجه صحيه ومعموله في البيت وما بتاخدش وقت وسهل جدا جدا. طبعا احنا عملنا مع بعض الابيض، التوست الابيض قبل كده، هسيب لحضراتكم اللينك في صندوق الوصف وهيطلع لحضراتكم على الشاشه دلوقتي. تمام. طالع معايا طري وجميل وصحي، حاجه جميله جدا. بصي نفس الارتفاع بتاعه زي بتاع بره بالظبط، زي ما قلت لحضرتك. بتقطعيه بقى بالسمك اللي حضرتك حباه. تمام. عايزه تقطعيه وتشيليه في اكياس وتحطيه في الديب فريزر، تمام. عايزه تحطيه زي ما هو كده، تمام. انا قطعت نصه علشان كان تاني يوم مدارس، وبعد كده سبت النص التاني في الفريزر وبخرجه قبلها بنص ساعة علشان يفك معايا وبيبقى اكنه طازة بالظبط. تمام كده. طبعا احنا العسل فيه فوائد حلوة جدا. العسل النحل
وكمان بميه وزبده حيواني. وزي ما حضراتكم شايفين كده فردنا الجبنه النستو عليه. بصوا طري وصحي جدا ومش مفرول ولا حاجه علشان ما تقولوش مفرول. العجينه طريه جدا معايا. وكمان قالب التوست ده عامل الصراحه شغل عالي جدا اكنه من بره بالظبط، وطعمه رائع جدا جدا. ده كده نهايه الحلقه بتاعتنا. اتمنى لو الحلقه نالت اعجاب حضراتكم، من فضلكم ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب. دمتم في رعايه الله وحفظه. نجلاء الحميدي.